سمعت يلا خلاص عن موضوع المدرسه عاملاه ده؟ موضوع ايه ده يا بودة؟ المدرسه قررت انها تعمل مسابقه واللي هيكسب في المسابقه ده هياخد بيتش باجي دهب. انت بتتكلم بجد يا بودة؟ بيتس بادي مصنوع من الذهب؟ اه طبعا، ده حتى واد الحارس اشترك فيها. طيب وانت يا بودة؟ لا يا عم، المسابقه دي محتاجه ذكاء خارق. ذكاء خارق؟ طب واللي بيتفرج لحد دلوقتي ولسه ما عملش لايك ولا اشتراك ده هيبقى عنده ذكاء خارق ازاي وهو بيفوت على نفسه فرصه اللي هو يتابع فيديوهاتنا الجديده اول باول؟ يلا انزل دلوقتي بقى اعمل لايك واشترك في القناه. يلا بقى بينا يا عم بودة نلحق الطابور، يلا بينا. نفس ثانية يا حرج، المدرسة لسه قافلة معايا دلوقتي وبيقولوا لي انك اتقبلت في المسابقة. الحمد لله يا بابا، ان شاء الله انا هكسب المسابقه وهكسب البيتش باجي الذهبي وهنبقى اغنياء. يا دي يا حنش، لو تكسب المسابقة دي وتجيب لنا عربية بدل العربية الخردة اللي بره دي اللي عرفتني في حياتي، وتجيب لنا مثلا عربية مرسيدس. لا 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 لا، ولا اقول لك ولا بي ام، ولا اقول لك رينج روفر. ماشي يا بابا، طب يلا تعالى وصلني عشان نلحقهم قبل ما يبداوا الطابور. يلا يا بابا. يلا يلا يا بابا. الحمد لله يا زمالة قبلت في المسابقة المدرسية. مسابقة ايه دي بقى يا ابو الصحاب؟ دي مسابقة مدرسية يا زمالة، المدرسة عاملاها للطلاب الأذكياء واللي هيكسب فيها هيكسب بيتسي باجي دهب. لا ده انت ابو الذكاء كله يا ابو الصحاب، ده انت دماغك توزن بلد حبيبي. بس حوار البيتش باجي الدهب ده دهب ولا دهب فالصو؟ لا يا عم دهب وعيار 26 كمان. يا لهوي يا ابو الصحاب، ده انت على كده هيبقى معاك فلوس كتير قوي. بس استنى، ده مفيش دهب عيار 26 اصلا. لا يا عم موجود طبعا، السن سابت حاجة ما سابتش حاجة لما عملتها طبعا. يلا بقى لسه وصلنا، يلا على المسابقة دي وصلنا. ايوه يا زمالة، بقول لك ايه، ما تخلينا سوق كده، ارجع ورا. ارجع ورا كده. جاهز يا زمالة؟ جاي. يلا بيس. ايه ده؟ عملت يلا حماسه في المسابقه اللي كنت قايل عليها. لابد، انا لسه جاي دلوقتي من الشؤون وقالوا لي ان هم هيقبلونا يعني وكده. بجد والله حماسه؟ يعني هتجيب لنا بيتش باجي؟ ايوه بس الموضوع مش بالسهوله ده يا بودة، احنا لازم نلاقي طريقه ان احنا نعرف نجاوب على كل الاسئله من غير ما نغلط في ولا حاجه عشان المسابقه تبقى مضمونه. تجاوب على كل الاسئله صح؟ طب وليه تعملها ازاي يا عم حماسه؟ لقيت حل. طب بقول لك انا اروح الحل المسابقه. خد يا حماسه، حل ايه؟ تعمل لو فكرت فيها اللي تمشي. خد يا حماسه. بس هو ادينا وصلنا يا عم حرج، بس يا رب ترفع راسنا. يا بابا ما تقلقش، ان شاء الله البيتش باجي ده يكون بتاعي. بالظبط كده، عارف لو كنت قلت رد تاني غير كده كنت خدتك رميتك في الصحراء وسط الكلاب والثعالب تنهش في عظمك. الحمد لله انا جاوبت على حاجه صح. استاذن انا بقى عشان الحق المسابقه. يا بابا. انت انا حرج. نعم يا بابا. ما تنساش المرسيدس، لا اما هرميك في الصحراء وسط الكلاب والثعالب يا ابن اللذينه. عاوزك بقى بالصحاب ترفع راسنا وتكسب البيتش باجي الدهب. لا ما تقلقش يا زمالة، العيال اللي مشتركين في المسابقة ديت عيال هلس أصلا، يعني المسابقة دي في جيبي كده. خلصانه ماشي يا ابو الصحاب، بس لو خسرت ما تزعلش من اللي عمله فيك. عيب عليك بقى يا زمالة، أنت بتشكك في ذكائي ولا إيه؟ لا طبعا، على انما انت داخلها كوسه. بتقول حاجة يا زمالة؟ لا ده انا بقول انت داخل تفوزها، يعني هتكسبها ان شاء الله. ماشي بحسب. طب بقول لك ايه، انا بقى همشي انا عشان الحق المسابقة دي. سلام. سلام يا ابو الصحاب، انا مستنيك بقى، ارجع لنا بالبيتش باجي الدهب. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده رجعنا لكم بالمسابقه العالميه اللي مجمعين فيها اذكى الطلاب في مصر من جميع المدارس الحكوميه والخاصه، واللي هيكسب في المسابقه ديت هيكسب معانا البيتش باجي الذهبي اللي قدامكم ده. ومن غير ما نطول معاكم في الكلام خلينا نخش على الثلاث مرشحين معانا للجائزه دي. العب يلا العب يلا. وبعد ما استقبلنا معاكم المرشحين خلينا نبدأ مع بعض فقرة الأسئلة. تعالوا بقى نبدأ بالسؤال الأول مع أبو الصحاب، والسؤال الأول هو: ما اسم أطول نهر في العالم؟ أنا عارف السؤال ده،
ده اكيد النهر اللي تحت بيتنا. تحت بيتكم؟ طب اسمه ايه بقى النهر ده؟ هو في غيره في مصر يا استاذنا؟ ما اكيد نهر النيل. يا نهار اسود، هو بجد نهر النيل طلع اطول نهر في العالم؟ ده انا طلعت ما اعرفش حاجه، ربنا يستر. إجابة صحيحة لأبو الصحاب. ودلوقتي بقى نخش على السؤال الثاني مع الحرش، والسؤال هو: كم عدد الكواكب في المجموعة الشمسية؟ سهلة طبعا، احنا عندنا عطارد وزحل وهنشتري. وهتشتري ايه بس يا عم الحلش؟ ابعت لك بقى لبس شتوي. هم كانوا 9 بس خرج منهم بلوتو، هو 8 يا استاذ. الإجابة صحيحة. دلوقتي الحرش بقى معاه نقطة وأبو الصحاب معاه نقطة. وهنخش دلوقتي بقى على السؤال الثالث مع حماسة، والسؤال هو: ما هو أسرع حيوان في العالم؟ اكيد مش الواد ابو الصحاب يعني، الاجابه هتبقى الفهد. إجابة صحيحة يا حماسة. ودلوقتي كل واحد من المرشحين معاه نقطة. هنخش بقى على السؤال الرابع مع أبو الصحاب، والسؤال هو: من هو مكتشف الجاذبية؟ ايوه انا عارف الراجل اللي التفاحه وقعت على دماغه ده، انا عارفه. ايوه اسمه بوتين. لا التاني نيوتن. ايوه نيوتن. الإجابة صحيحة. ودلوقتي أبو الصحاب معاه نقطتين وكل واحد من المتسابقين التانيين معاه نقطة. هنخش دلوقتي على السؤال الخامس مع الطفل الحرش، والسؤال هو: إيه أكتر ريحة الإنسان بيحبها؟ يعني محتاجة فكاكة يا استاذ؟ الاكل طبعا. الإجابة صحيحة طبعا. مين فينا يا جدعان ما بيحبش الأكل؟ ودلوقتي مع السؤال السادس مع حماسة، والسؤال هو: إيه هو الحيوان أو الطير اللي بيطير من غير ريش؟ حيوان بيطير من غير ريش؟ ما هو اكيد مش البطريق يعني، البطريق مش بيطير. انا كده لازم نستعين بمحمد اخويا. نلبس البوتس ديت. محمد فناني، بقول لك ايه هو الحيوان اللي بيطير من غير ريش؟ ثواني طبعا حماسة. حيوان بيطير من غير ريش؟ لا أنا ما أعرفهاش دي، خليك معايا دقيقة بس أجيبها لك. الخفاش. يا حماسة الخفاش. الخفاش. الخفاش يا استاذ، الخفاش. الإجابة صحيحة. ودلوقتي كلهم متعادلين في نفس النقط، بس الحال ده مش هيفضل كتير لأن الأسئلة كل مرة بتزداد في الصعوبة. ودلوقتي هنخش على السؤال السابع مع أبو الصحاب، والسؤال هو: إيه هي الحاجة اللي مفيش منها اتنين؟ وهي دي محتاجة كلام؟ أنا طبعا. إجابة صحيحة. وطبعا يا جدعان زي ما انتم عارفين أهم حاجة الثقة بالنفس، وإن أنت لازم يبقى عندك ثقة بنفسك. ودلوقتي هنخش بقى على السؤال الثامن مع الحرش، والسؤال هو: إيه هي أول لغة اتكلم بها الإنسان؟ يا لهوي ايه السؤال ده؟ بس هي ممكن تبقى اللغة الفرعونية القديمة. إجابة خاطئة للأسف. الحمد لله الحمد لله الحارس جاوب غلط. يا رب بقى ابو الصحاب هو التاني جاوب غلط عشان نكسب بقى المسابقة دي. ودلوقتي مع السؤال التاسع مع الطفل حماسة، والسؤال هو: إيه هو الفرق بين البحر والمحيط؟ سؤال سهل طبعا يا استاذ، السؤال ده سهل طبعا. ثواني بس خليك معايا دي واحدة بس. يلا محمد، ايه هو البحر الاكبر ولا المحيط؟ يلا ايه هو الفرق بين البحر والمحيط؟ طب ما دي سهله ده يا حماسه، دي انت ازاي انا مش عارفها؟ المحيط طبعا اكبر من البحر. المحيط هو الاكبر. ماشي استاذ، عشان المحيط اكبر من البحر. اجابه صحيحه. ودلوقتي في تعادل بين حماسه وبين ابو الصحاب، واللي طلع من المنافسه ديت للاسف الحرش. فدلوقتي اللي هيغلط في السؤال ده واللي بعده هيجاوبه صح يبقى كده هو اللي هيكسب. ودلوقتي بقى نخش على السؤال العاشر مع ابو الصحاب، والسؤال هو: ايه اكتر كائن بينام كتير؟ لا ما هو بصراحة كده مفيش حد بينام أكتر مني اليومين دول، يبقى الإجابة أنا يا أستاذ. إجابة خاطئة. ودلوقتي بقى مع السؤال الأخير للطفل حماسة، ولو جاب عليه صح هيكسب المسابقة ديت وهيكسب البيتش باجي. يلا بقى نخش على السؤال الأخير، وهو: كم عدد مشتركين في قناة محمد وعبده حاليا؟ وأنا محتاج حاجة يا أستاذ، عندنا 1817 مشترك، واللي مش مشترك دلوقتي بقى ينزل يشترك دلوقتي ويعمل لايك للفيديو ده. الإجابة صحيحة. والفائز دلوقتي بالبيتش باجي الذهبي هو حماسة. العب يلا العب يلا. ايه ده؟ ازاي؟ ثواني يا جماعة الصوت بس. هيتم سحب الجائزة من الطفل حماسة نظرا لانه ما دفعش المصاريف الدراسية، وهيتم بقى اعطاء الجائزة ديت للمركز الثاني اللي هو ابو الصحاب. العب يلا. بتقول ايه؟ ازاي؟ انا هلم على بابا اشوفه. يا محمد اديني بابا بسرعة. يلا حماسة، عايز تكلم ابوك؟ ماشي خد اهو. بقول لك يا حاج حماسة عايز اكلمك.
ترى عايز ايه حماصه ده؟ الو، ايوه هذا حماصه. انت يا بابا ما دفعتش المصاريف؟ وليه؟ الو الو، هلا مفيش شبكه. الو، تي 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 تي. يا بابا العب يلا، العب يلا، وتلعب يلا، العب يلا، العب يلا، العب يلا.